جيزي يتمنى لكم رمضان كريم. جيزي. اسمع زبير، قلت لك اقسم بالله بدا وصل المشكل الاول شنو هو؟ انا اختي تجي ليا بعد انا كيعرف بلي calmer روحك مروان، مروان calmer روحك، خلي l'énergie هادي، خلي l'énergie مازال. بصح واش نديرو ب l'énergie؟ دوك نهضر يا زبير. اسمع نحكي لك. قل لي واش من بلاي اللي يخرج عليا؟ بلاي نحو كل الشبكات. بلاي ديالك يهضر بلا حساب نحو كل الشبكات وانترنت باطل. جيزي. لأنه في كل دار كاين الشيف. كاين أطباق تعلمنا نشاركو وغيرنا نفرحو. وراء كل طبق كاين شيف تمد الأفضل. تبسم تبسم بطعم الفواكه اللي في توجة. توجة منعش وأصيل. سفينة هي اللي تلمنا. كل يوم هاد السعادة اللي راكم فيها حنا ما راناش غرب عليها. أجلي يوفر لكم منظفات جد فعالة تتكفل 100% بكل نظافة بيتكم. أجل اللي يهمنا هو انتوما. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. هاد العام وليدي سامي راح يصوم رمضان الأول. تلاقينا كامل باش نفرحولو ونبهيولو صيامو. اليوم نوجدولو غير الحاجة اللي يحبها وجنبو ديما حاضر معانا، يرافقنا باش نبدعو، ننوعو وننجحو في طيابنا. جنبو يعطينا هذيك البنة اللي تفرح كامل العائلة، وأنا فرحتي كي نزهي عائلتي. ترغبون حفظ كل ما تريدونه في ثلاجة واحدة؟ جيون إلكترونيك نبتكر من أجلكم. جيون إلكترونيك تتمنى لكم رمضان كريم. تبسم تبسم بطعم الفواكه اللي في توجة. توجة منعش وأصيل. السلام عليكم. شطيف وجا الحمان هيليك وعدي، circulation قوية هيليك وعدي، الصيف الحمان يقتل هيليك وعدي، ريحة راها شينة هيليك وعدي، اشري déodorant هيليك وعدي، بركة ما تدورو هيليك وعدي، اعطونا تصفيقة هيليك وعدي، زيدونا تنويلة هيليك وعدي، زيدونا تنويلة هيليك وعدي. السلام عليكم. صحة فطوركم. اليوم راني نجيب لكم invité حلو كي السكر. يا يما يا انا tellement حلو كونسيب ناكلها بال confiture. حلو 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 كي السكر. على بالكم قلقيبه تشوفوه معايا؟ تشوفوه معايا؟ دروك غادي نستقبلوا مروان قروابي. يلا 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 كوتو سلم عليا. اسمح لي، يبغي يسلم مروان. مرحبا بك في حومتي يا خويا. حومتك؟ ايه bien sûr تفضل. قلت لك نموت عليكم تما باش نربحهم من الاول. خويا نموت عليهم، هذه هي من الاول. هذه باينة من الاول خويا. مروان انت في ميزك لو كان ما تموتش عليهم تجيني حومتي؟ jamais ça y est. تسمى ولاد حومتك هكذا يلبسوا والله. ما شاء الله. ça va زبير. يا غليت شابين. والله غير عندك كاع les modèles، يعني بنواضر عندك، لا عندك رقاق طوال المزعوقين ما شاء الله. ناقصه. لا خموس عليكم، خموس عليكم. عباكم مروان شحال في عمرك تاع؟ l'amour n'a pas d'âge يا خو. راك تبريزونتي لك شحال في عمري؟ شحال تعطيني؟ bon زبير شحال تعطوني في عمري هكذا؟ 18 تصرنيش. 27 27 27 خويا 27 27 27 سنة. مروان في عمره 27 c'est-à-dire مازال jeune، c'est-à-dire مازال jeune. انا راه عندي واحد problème تاع les jeunes، ماشي زعما mais عندي 37 كبرت ça y est، لا انا ما فهمتش واحد les jeunes كي يبغي يروح موعد غرامي يضرب زوج زرايف لوبيا بالحار ويروح. donc انا ما فهمتهاش. سماك شغل داي معاه ترومبيطه saxophone و ça dépend على حساب المشية. الا كانت خفيفة تخرج لها الرابه الرابه ريتيتيت ريتيتيت، وإلا كانت ثقيلة تخرج لها سكنة مارسي قرقابو. علاش هادو اللي اول مرة ما عندهم موعد غرامي كيما صحاب التليفون. قول الصح مروان. انا التليفون ما كاش. انا لا فديت الباطل في الليل خلاص راحت. زبير مليحة الصراحة خويا، صراحة. ايه صراحة مليحة. كيما كاين par exemple هذوك اللي يهضروا في التليفون بصح هي ما شافتها هو ما شافها، ايوا يتلاقوا. استغل الموعد كي داير، هو راه خازن وهي خازنه ويعيط لها هو الاول. الوا وين راكي؟ شكي لابسه وراه يشوف هي وزهر. الا كانت شابه يروح يجري، وإلا كانت الله غالب غير تما يقطع، يعاود يعيط لها الوا اسمحي لي على بكي ما ماتت. وهي وشيرة تانيك يا يما شيرة يا يما شيرة. زعما حنا نقولوا تانيك هي تاني تخزن وتقعد تعطي فيه غير في ال faux، الصح كاع ما كاش. الوا وين راك؟ ها وين راك؟ راني لابسه manteau خضر وصباط احمر قميجه rose، الصح كاع ما كانش، هي لابسه كاع ال noir. وإلا شافتها زعما c'est pas ça ما يوالمش، غير تما تقطع وتعاود تعيط لها الو على بالك كنت واقفة خويا شافني رحت نشري معاه ال marché. ما فهمتهمش انا هادو، عليها مين ما فهمتهمش عاد من نروح انا باش يفهمني، عاد من نروح باه يفهمني. روحوا له ولا خلوه. اروح زبير. مروان صاحبي. يا حبيبي. عندك ما شاء الله يا اخو. كي راك داير؟ كي راك مع رمضان خبرني. انا رمضان ما نقدر له زبير، ما نقدرش رمضان. اسمح لي بصح يا جماعة، انا عمري ما شفت واحد من اللي ينوض من 6 الصباح هو ناشط راقد وناشط. مازال ما شفتها في مروان، خدمت معاه. صح. من 6 هو يهدري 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 يهدري، يرقد ويهدري يهدري يهدري. واش دير زبير؟ ينوض يهدري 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 يهدري، معناتها يهدر يهدري ما يدير والو يهدري. لا زبير الحمد لله l'énergie ولا واش قالوا شدوا روحنا من ذاك. بصح l'énergie ما راك تجيبها. نقول اسم تاع الشركة اللي تبدل l'énergie. لا من اللوبيا اللي تقول عليها كي تتخلط لي بالغاز وتمنى تولي l'énergie على كل حال، والحمد لله الحمد لله. ايه الخاطر كاع الناس يتقسي مروان l'énergie تاعو ما راه يجيبهم. الحمد لله يا ربي، دوك منين نجيبها ولا على بالي الحمد لله. نوض الصباح تحكمني على هضره، قستات كاين نوض الصباح يحب يتكيف، كاين انا نوض عندي gusto نهضر يا اخو. لا صح c'est vrai، نحب يا اخو نعبر خير ما واحد يخلي في قلبه. زبير imaginez هنا قاعد شغل كروكي هكذا تكره حياتك. Justement alors je préfère عطونا تصفيق على مليح. فهمتوني؟ فهمتوا على قلت لكم انا حلو كونسيب ناكلها بال confiture. تمنيت يكون حبه بقلاوه في دقيقة. ما لا عليها. قول لي مروان، Oui زبير، درت انت بتصويرتك كاش تصويرتك تدور برا ولا jamais؟ تصويرتي دور برا. Recherché انا زبير، كيفاش تصويرتي دور برا؟ تصويرتك احنا نقولوا هكا تمشي هكا برا. Jamais شفتها؟ ما تمشي برا هكا jamais هكذا يمشيو بتصويرتي. لا خو ما فوطاو عليا حبيت نولي maire في حومتي، jamais انا jamais. اما لا شوف تصويرتك يا مروان قروابي، شوف تصويرتك تمشى برا. علاش ما حبيتش نجي انا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راكي لاباس؟ Très bien الحمد لله. Est-ce que تعرفي la personne هذه؟ موالفين مع سهيلة. Bon سهيلة من داك شفته déjà بيبي شو بيبي شغال تما. مروان مقروابي يا خو les hommes خويا. Jamais سمعتو ولا jamais شفتو، déjà ال visage jamais شفتو. Oui مروان قروابي. Est-ce que تحبوه ما تحبوش واش يدير؟ ما شكيتش بنادم ليه ما يعجبناش خو. نشتيه يا خو بزاف. Je l'adore نموت عليه بيبي. هي قاصه لو كان دار واحد اخر بلاصتو بالك تجي مليحة تنجح لهم بيبي شو بيبي. والله غير بزاف يخدم انسان او حاب يخدم. بيبيش وبيبيشه voilà. J'aurais aimé كنت جيت انا بيبيشه. واش تمدلو des conseils زعما؟ Il est هكا de nature و il est bien. كثر منها يا خو، عباك باللي بزاف انت يا خو تخدم بلا grimaces بزاف في وجهه. صح كاينه حاجة علاه هذاك، علاه مين قال انا ما نشتيهش زعفت يا خو. دوك واش حبني حبي يقول لي يا صح انا ما يشتريش واحد ماشي تغيرني عمري، انا ماذا بيا سي نعجب ال maximum هكذا. دوك هذا باش ما عجبتوش راني نخمم بالك واش تزوبير في حياتي. لا انا نريسبكتيو كما يقول لك c'est son choix، بالك كاين عباد يحبوك كاين اللي ما يحبوكش كاين اللي يحبوك. بصح عجبتك تاع هذيك الشيره اللي قالت كون جيت انا بيبيشه هذيك نوري لك اش نهضر معاه في التليفون ان شاء الله لو كان عندي. نعطيك برهان خاطر كاينه حاجة زبير اللي يهضروا في التليفون est-ce que ماركيتو اللي يخرج الحومه يهضر تمشي انا عندي وجههم تلحق العنبه يمشي الغرام يمشي راك شايف يعني. لا ماشي غلط هذاك الغرام راه يمشي الغرام خاصها dépend تتفليكسي باش تهضر 10000 تاع شي مولي clandestin 400000. شو الضحكة تاع زبير؟ تسمح لي يا طابله تاع les chanteurs s'il vous plaît. طابله تاع دومين هذه يا خويا، تاع دومين. لا تاع دومين، تاع دومين ولا بيتزا ميغا. ها عباك مع رمضان وما كايناش بيتزا انا في رمضان يا عباد الله. لا انا في رمضان. Non حنا ناكلو الشربه من بعد on a des pizzas des paninis des عليها la taille هربت له عندك الكرش كي ولات. لا كيما ريسبيريش normal. زبير راك عبدو كذا وانت قليل. واش؟ انا taille mannequin. انا 36. 36 ها. شفتك قبيلة كي كنا نبدلوا. جماعة دي 36 ولا لا؟ جماعة انا ما ناكلش viande hachée. جماعة راكم حيرين ولا لا؟ لا 48. معليش يا خو الصحة هذه يعطونا الصحة يا خو، وهذه هي زبير يا خو. لا لا، الحمد لله، بارك الله فيك. هذا باين جا l'émission حاب يقول كلمة راه قال هذوك. يا في رمضان شك دير؟ خبرني باين نعرف مروان في رمضان اش يدير. شوف، نرقد وتنم، نرقد نرقد، ما كذبش عليك، نرقد. شو هي؟ واش قلتي لي اختي؟ لا، ما حابة تقول، حابة تقول. ما بالك. تهضرش مع بنت حومتي، خاصنا قول والله. وشوف غير قدام. لا لا، ما انتك، لا لا، نرقد انا زبير. شوف، انا عندي عفسه، نقعد حتى السحور، من بعد مور السحور نقعد نلعب play ولا نكونيكتي هكذا، ومن بعد نرقد حتى ال maximum. يعني انا لو كان نلقى ما نوضش، لو كان نلقى انا راقد ويدير لي الشربه شغل سيروم تدخل راقد، انا نرقد. vite vite، تخيل انت نوض هكا لقيتها 7 تحت 7 وما جاكش الرقاد، اش دير في النهار؟ هذاك انا اختار واش دار لي وليد حومتي في رمضان. جا لي على 7 زبير، مازالني صايم، جا لي على 7 يدقدق، يقلبها بالدقدق. وشنو؟ قال لي توحشتك، حبيت نقصر معاك يا اخو في رمضان. est-ce que هذا يحوس على الموت؟ بصح انت عندك vide، عنده ال vide، وغادي نشوفوا واش راه يدير في ال vide تاعه. نشوفوا شوف شاك دير في ال vide. اعطيني اعطيني. حبابي، السلام عليكم، j'espère راكم bien. منا معكم سعيد السلاوي في l'anniversaire تاعي اليوم. شفتوا ال vide؟ وجهي شغل c'est un duplex، راك شايف، un duplex تاع الوجه. حاب نموتوا ولا نهبلوا ولا بلا ريش طويل القايب. زعما tellement عزيز على poisson d'avril، اليوم même في الغناء يسمع هواري ال dauphin، زعما اللي يكونوا حافظين les paroles يبانوا بزاف style، شاف شغل. c'est un dauphin، c'est ال poisson، c'est منين. قبل ما نبدا نغني، عندك اسئله؟ مش مشكل. غلب السوم لا اللي ببدا اللوك. انا باين نعرف غير حاجه، الهدف من هذا les vidéos شايله. بارك الله فيك. نلحقوا لهذا الهدف، والسؤال على بالي شكون كتبه لك ونجاوب عليه، ماشي كاع مشكل، avec plaisir. من داك نكون نسوق زبير، كاين واحد l'application، ما نديروش publicité لهذيك l'application، كاين واحد l'application اللي كي يشوف وجهي فيها يضحكني، انا وجهي يضحكني هكذا. يضحك غير انت؟ لا لا، انا وجدت ثلاثة جيراني، واحد خمسة من هذوما، اقسم بالله هكا تعجبني، زعما ندير نحضر هكا تعجبني، وزعما تكون عندي idée في راسي sur place نقاري، يعني وين نكون، يعني نقدر جنازه ولا نقدر نجبد التليفون ويلا راك تسمع، تجيني idée هكا، ما على باليش انا نبان، بالك نمل ينسبيريوني ولا عفسه هكذايا، نديماري ندير هذيك اللقطة اللي في راسي، ودوكا من ذاك نخليها في قلبي. des fois نحب نبارطاجيها يا اخو، نحب اللي عجباتو يشوفها، اللي ما عجباتوش من حقه، وجاب ربي داك اللي يهضر مقبل ما عجباتوش. justement هذيك ما عجبتك، سمح يا مول الخضر يا اخو شريتيها. على خاطرش كاينه وحده ثاني ماهيش عجبتها واحد الحاجة، دوك نشوفوها، اعطيني. السلام عليكم مشاهدينا مشاهدتنا، لكم تشوفوا فينا من كامل انحاء العالم. اليوم عندنا خبر عاجل en exclusivité ثانيك لواحد الطفله. السلام عليكم. bon، انا كنت بيبيشة تاع مروان قروابي، كنا bien انا وياه، après ملي ولا مشهور vraiment vraiment تبدل. تورنا في هذاك الفيلم تاع بيبيش وبيبيشة، بدلني شغل، تخلى عليا، زاد دار الوحدة ولات بيبيشه كيما يقولها هو، ولا بيبيش وبيبيشه، بلوكاني من فيسبوك. bon، انا حبيت نقول لك عفسه، انا خير منها بمليار fois، ما تلحقنيش هذيك الطفلة هذيك بيبيشه، vraiment vraiment ماشي حق عليك، انا نقولها لك. اي هادي غير وحده، ما حنا لقينا الالاف ضحايا. ريح ريح تكيه تاعك هذا. جاوب جاوب جاوب. حق ربي ما نعرف هاد الطفلة يا اخو، هذا ما كان زبير، انا راح نكوبي. يلا في رمضان ما تحلفش يا مروان، انا صاحبك 10. يا زبير، بنت لي سهيلة خير، واش حبيت ندير؟ لا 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 لا، faut pas زبير، هذه ما نعرفهاش، هذه خلصة. شبيك خو، ça va؟ لا لا، عندك ما كاش منها. ما كاش منها اخويا. باينة بلي ما كاش. عباك بديت توسوس، راني نخمم كيفاش هضرت معاها هذه، بالك لا لا، واحد من العراس ولا واحد. ايه، هو ما عقلش. ما خليش في قلبي في العراس انا يا خويا. هو هذاك اش دار؟ هو كي شغل tellement بحرت له هذه وين تا كرلاني كرلاني. وين كتاب بوكيتها. saison 1 بيبي شو بيبيشا، saison 2. بن خلدون كي غنى مراد جعفري ولا. لا لا، ما نعرفهاش ما نعرفهاش، وخاطينا هاد المشاكل حنايا على كل حال. لا ما تخممش، انا نزعقو. الله يسلمك. لا ماشي. هاك شباب، هذه يا حومه يا خو، شنو شباب هاد العفسة؟ هذه باينه، انا شباب في حومتي مروان. ما شاء الله. باينه. لا لا، نعلمني نديرها هذيك الفوقانيه، يعني سييتها بتهبط. لازمك. صح، خبرني، في رمضان راك تفرج؟ في رمضان oui. راك تفرج هاد الايامات؟ نتفرج. ولا ما تفرجش كاع؟ انا نتفرج خويا، اسمح لي. تفرج. نتفرج، بالك تقول نتفرج. شرايك تشوف في رمضان؟ واش يعجبني كاع في رمضان؟ bon الاذان باش ولا ناكل. ولا تفرج غير la série تاعك تاع بيبيش وبيبيشه؟ انا oui، bon ماشي غير هي، نشوف la série تاعي، c'est vrai نحب نشوفها مع بالك، خاطر كي تورنيها normalement على بالك هاد العبسه كي تلعب فيها وكي تشوفها مع داركم ماشي كيف كيف، خاطر au lieu تشوفها تقعد تشوف داركم كيف يشوفوا فيك والله. alors حنا عباك في الحومه والله هكذا في Alger centre، هذاك الوقت اللي حومه قاعد تسمع la voix تاعك في الحومه، ويعني هذا هو الافتخار اللي يقدر يكون عندك، كي نشوف روحي مع الدار. لا لا، ما كان، لا لا، sinon نشوف les programmes الاخرين، كاين les programmes الاخرين. لا لا، شوف شوف. والله غير لا oui. زعيم صاحبي، انا زعيم. لا لا زبير، دوك كاين des programmes حنا ماذا بينا نشوفونا ولا حق niveau، حنا niveau تاعنا بالك الا رانا مليح شوية ولا والو، mais الحمد لله. انا cette année كيما هذا العام، surtout هذا العام، ça fait plaisir les productions algériennes. والله هذه عبالي دخلت في ال sérieux، شوف ما تضحكليش كاع، خليني ندخل. ça fait plaisir les productions، non، les productions algériennes تاع هذا العام ما شاء الله، تما تحس بلي ça donne envie تخدم. هذه انا على بالك تتفرج بيبيش وبيبيشه، على بالي بها. اعطيني zapping، اعطيني. encore يا خو. اعطيني zapping. صحة فطوركم ومرحبا بكم في zapping زبير شو. نبداو برنامجنا وين استقبلنا علاء الشابي الشجاع. هيا عادي، chrono chrono، احسب احسب. رحب الزبير بضيفنا احسن ترحاب. الزبير بالحر زاد بان في برنامج بيبيش وبيبيشا على Canal Algérie، بارك الله عليه. ال texte عندها صعيب بزاف. ارا les papiers، ارا les papiers، ما شكلتش نوالف، ارا les papiers، ارا les papiers. La base virale VPS a été mise à jour. رمضان بالطبع كان فرصة لإنتاج برامج طبخ كيما البرنامج هذا اسمه شهية، ويقدم فيه شيف في الكوزينة. زعما هذه émission تاع high-tech. شهيتي c'est une émission culinaire. شكلك فاهم يا نص. bon نروحوا نشوفوا النصائح تاع الشيف. les artichauts نديرلهم des découpes fines. OK، تسمى نقطعوهم كبار، c'est ça؟ تقطع كبير في رمضان l'estomac تاع ياسر. في التلفزيون الجزائري في مسلسل تحت المراقبة اكتشفنا شحال الجزائري يمكن يكون رومانتيكي مع مرته. وانا وياك نروحوا كاش restaurant على شط البحر ويكون كاين الورد وداك الماء الصافي، ما يكونش غالي بزاف. نختموا ال zapping بنشرة الأخبار الجديدة لقناتنا في رمضان. وكيفاش العملة الصعبة تتبدل غير خسرنا الملايير بسبب الاستيراد. ما عنديش مصروف. You know what to do with that big fat butt. She got big gula. Big gula. ويبقى السؤال، من سيقدم النشرة الاقتصادية للراب نيوز؟ Snoop Dogg، Snoop Dogg. قل لي واش من ال play اللي يخرج عليا؟ تا يخرج عليك play. اصبر دوق نفهمك. وين محمد؟ وين راك؟ وين راك؟ انا رايح. وين راك؟ انا نروح نستناو فيك، راني نشوف فيك، زيد زيد شوية. مالا انت يخرج عليك play نحو كل الشبكات. Play ديالك يهضر بلا حساب نحو كل الشبكات وانترنت باطل. جيزي. تعرف. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. تبسم تبسم بطعم الفواكه اللي في توجة. توجة منعش وأصيل. هاد العام وليدي سامي راح يصوم رمضان الأول. تلاقينا كامل باش نفرحولو ونبهيولو صيامو. اليوم نوجدولو غير الحاجة اللي يحبها، وجنبو ديما حاضر معنا يرافقنا باش نبدعو، نوعو وننجحو في طيابنا. جنبو يعطينا هذيك البنة اللي تفرح كامل العائلة، وانا فرحتي كي نزهي عائلتي. هيا كمل. سفينة هي اللي تلمنا. مروان، كاش نهار هكا كنت برا هكا جاي وسقساوك على حاجة هكا واحد خطف لك الجواب؟ اعطيني مثال هذه كيفاش؟ زعما par exemple حنا نقولوا واحد سقساك، انا سقسيتك بصح ماشي انت جاوبت، كاين واحد خطف لك جواب. Sans pitié. هذه حياة عايش بها انا. نكون نهضر يسقسوني باش ن répondi، انا عندي ولاد حومتي spécialisés répondi برك، يعني ما تقلقش. ايه خاطش عندك retard. كيفاش retard؟ في التخمام retard، هذه هي اللي خطفوا لك الجواب. اتمنى دوك نجي لحومتك باش دير لي هكذا، عندك زهر ولاد حومتك انتيك، sinon نخرج لك منها اخويا. انا نبدل الحومه ونروح لحومتي. ما تخرج، ما تنجمش تخرج، خاطر نموت عليك. هذه تلعبونا والله العظيم. مالا شوف اللي يعطوه سؤال وماشي هو يجاوب، يخطفوا له الجواب شي يصرى له. اعطيني. Donc نفهمك، c'est une compétition، نمدو des questions، voilà هذا ال cadeau تاعك sans سمير، parce que انا هذاك كان نديك الاجوبة، انا fin journée باش نروح. Le cadeau اللي بقى لنا هذا هو تاعي. Alors نعطيك une question، خمم جوان زعما تلعبها غير تخمم باش ما تقولش بلي مخدومة، d'accord؟ La question تقول من هو اللاعب المنتخب الجزائري حامل رقم 13؟ انت خمم زعما تلعبها 5 secondes، لا خممتو زعما مع la famille تو، وقول لي اسلام سليماني. اسلام سليماني اسلام سليماني، d'accord؟ والله d'accord. Alors la question تقول من هو اللاعب الحامل رقم 13 في المنتخب الجزائري الوطني؟ المنتخب الوطني الجزائري. اسلام سليماني. نعم؟ اسلام سليماني. اسلام سليماني. ما فهمتش كيفاش بصح مازال ما فهمتش. لا والله sérieux بصح est-ce que نعطيلو ليه ولا ما نمد، parce que بانت في الكاميرا en plus ولا vraiment؟ تسمى كيفاش حنا ن répondi؟ ما فهمتش واش ناس صفيفه. انا باش نعطيها باش نهديها للطفله انا، هذا ما كان. دوك الا تنحيها لطفله صغيرة هذيك حاجة اخرى. الهدية فهمت. Vraiment c'est vraiment ولا vraiment عباك راني شوي choqué، ما نكذبش عليك، قلنا خطره زوج بصح en plus caméra ولا صفيفه. J'espère ان شاء الله ما تكررش هاد العفسة، parce que ماشي surtout المساعد تاعكم عيان كاع هكذا حبيبي. يعطيك الصحة خويا، بارك الله فيك، سمحنا بزاف. السؤال يقول من هو اللاعب الجزائري الحامل رقم 13 في المنتخب الجزائري الوطني؟ اسلام سليماني. اسلام سليماني. Je pense اسلام سليماني. Je pense اسلام سليماني. هو اللي répondeur. بصح خو ولا sais pas بالك ولا sais pas، بس انا نقول لك بعد منا، بعد من جهة منا ولا sais pas. ماشي معانا نحن في زوج. مش معكم. ماشي معانا. بصح علاش ما سمعت الدور من جهة منا؟ ما فهمتش. يا خو كيفاش نديرو في الكاميرا مازال ما فهمتش. ديها بلا سمح ولا غير vraiment est-ce que يسمح لك، ما باليش est-ce que يسمح لك ولا شوف vraiment ولا غير. سمح لنا خويا، normalement les questions كانت علينا حنايا. لا ماشي تسمع نعم، بصح جيت directement ال microphone خويا، شنو نقول لك؟ لا ولا غير صون vraiment شريتها لي، ما نكذبش عليك، نكذب عليك. c'est caméra cachée l'équipe، ما تزعفوش علينا. يا خف درنا كاميرا ولا غير تجي صاحبي يضربوا يا صاحبي، تفضلوا معنا. قلنا حاجة رمضان ان شاء الله. اخي ان شاء الله ربي يجينا بالصحة ولا هنا. voilà والسيد راح يداب زعما، شوف خلاص راح يضربوا يا اخو. ضربوا ما يضربني ان شاء الله. مرحبا بكم، مرحبا بالناس المسيله كامل كيما راكم، même la tablette كانت فارغة. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة عليكم، شكرا. Monsieur c'est caméra cachée، c'est caméra cachée monsieur، شو بيك؟ C'est caméra cachée، ما تقلقش كاع، ما تقلقش. انا والله غير هباك شوف. يعطيك الصحة، قلنا كتشكري معنا. يا خويا واش نقول لكم، صحة رمضانكم وان شاء الله تجوزوه بالصحة والهنا. مروان. Oui. انا باغي نعرف مروان لو كان تما وصلت له شيء يدير. بكل صراحة قسما بالله غنضارب معاه. انا ضارب زعما يجي يدير لي طابلات فيه وتي هكذا، انا فرحان سليماني في قلبي. زعما انتم على جال طابلات، ربما على جال 20,000 يعني طابلاتك مليح. تغيدني عمري، لا تغيدني زعما دي هكذا، انا مانيش حاب تصرى لي هاد العبسه. ما نشوفوا شطارتك الا بصح مضاربي ولا لا كيما تهضر. لا ما عنديش صح، ماشي قلت لك لا. اعطيني jeu doublage. ارواح. وين؟ هيا ارواح يا زبير، عندي مشاكل. ارواح ارواح. تسمى تجيبني لدار حومتك، نجيب حومتي، نجيب ولاد حومتي. اسمع كاين تكون في secteur. Oui bon باش تكونوا فاهمين ال jeu هذاك شغل doublage doubleur يا راحت لي قلت doublage زعما انت تجري انا ندوبليك. لا دوبلاج غادي يعطونا les vidéos، c'est-à-dire انا وياك حركة وهضره. صحيح؟ بس اعطيني الفيديو، اعطيني exemple انا باش نعرف. دوك تشوف ما تقلقش، اعطيني تشوف doublage. Jamais ما جيت روحي. انا بروسلي وانت جاك. انا ماشي هكذا عامل انا، اسمح لي. مروح لنا زبير. بيبيش هذا هو بيبيش. Alors زبير ما حبيتش ترجع لي 20,000 تاعي. ها مروح لنا تشوف الضربة. شو حيدير زبير قول لي؟ هضر انت دوك ديال البحر، راك ديال البحر. تاكل دجاجه. تشانغ خدعتني. او فيديو غير انا نخسر كاع العام. اطلق صدري، اطلق صدري، اطلق شعرك. اي يدك. اي ما تعرفش تما كاين بريسي. ري او اي زبير كلهم هضر. يتكسل. اللي مسني صدري ما نسمحلوش. براسما مازال نقلع لك البيطان. بيطان مازال نقلع لك البيطان. الى كنت راجل اروح هكذا بتشوف. يا اروح باللوم يا دحين يلعب ماتش. واش يقول في قلبي؟ واش انا نقول زعما انا ما باليش؟ يا اروح زبير راكب. اختي تعبت فيك. تاع دبزه ولا مضاربي؟ ها شوف انا les bagarres تاع doublage عيط لي يتبلاوك في كاش فيلم عيط لي. علاش خيرتوني هكذاك؟ شو بيكم ça va pas ولا؟ زعما هذاك هو انا. خيرت باش تغلبني باش. لا انا فوندام كيما فوندام، je pense que كاش واحد يتشبه لفوندام اكثر من انا. لا صح اسمح لي. لا لا يلق لك جي ريجيم بات تولي تشبه فوندام. غنمروا الفقرة. بصح باش ضرب 19 لي شو كاميرا مان راح سيرفال هكذا نقعد جورنيه كاع ومن بعد عطيني سروال ولا معليش. من بعد نعطي صاحبي سروال. ماشي مشكل حبيبي، روح برك. مروان عباكم باللي شاطر في واحد الكلمات بصح ما عندهمش كاع معنى. الى يومنا صاحبي وحبيبي jamais فهمت المعنى تاعهم. جيت باش تقول لي تكرهني ولا قولها لي في التليفون، قولها لي في التليفون. اعطيني. على بالك بلي في ويكيبيديا قال لك بلي les Algériens هما الاصل تاع الفلسفة. ما حنا on est des philosophes ولا كيفاش؟ Voilà. ما معنى كلمة الزقلجة؟ الزقلجة normalement نقول زحليقة. لا خويا لا زاز. الزقلجة والله ما على بالي. هو ما يقول لك البكري تاع بكري يقول لك زقلج المزقلجون زقلجة. هذه يا أستاذ ما على باليش. يقول لك من زقلجها فهو فصيح اللسان. يا خو زعما كيما نقولوا حنا كاين سلوم. وكاينه هبطه طلع فيها وتزحلق، غادي نقولوا لها زحليقه. الزقلاجه، واش معناتها الزقلاجه؟ Quand je suis à la neige, avec les patins de roulettes, je glisse. معناتها الزقلاجه معناتها Ça glisse. معناتها يزلق. C'est glissant, voilà. رياضة الزقلوج هي رياضة مشهورة كانت في العصر الفرعوني، في الرياضة المصرية كان دايرة حاله. ماشي شغل football. شوف ال football، هذا ال football هما اخترعوه، بصح رياضة الزقلوج تشبه لها شوية. Basket peut-être. Ce qui est sûr, c'est un théâtre. C'est un théâtre. هكذا c'est entouré, c'est un public et tout. À l'époque, ça se passe هكذا. كانوا يستعملوا الجلد تاع الحيوانات بالنسبة لك. صح. الجلد تاع الحيوانات وكانوا يبرفورميو داخل ال stage. C'est une réaction chimique. C'est ça. عندها un effet مع le climat مع الزغلوج هي رياضة من جلد الحيوانات وكانت تستعمل في المسرح. هاي نزيدو نشوفوا des inventions واحد اخرين. Est-ce que رياضة الزقلوج est-ce que تعرفوها؟ كانت في العصر الحجري كانوا يوتيليزيوها بزاف. نعرف نزلزح. نزلزح oui، بس نعرف نزلزح انا في القرقابيه oui، بالباسينه مكسرة كي شافها. كاين واحد المادة واسمها العلفون، من اين استخرجت؟ هي تجوز normalement من العلف، normalement وتبنى. واش هي مادة العلفون؟ العلفون ما نعرفهاش. واش العفون؟ مادة العلفون من أين تستخرج؟ الكون ماشي تاع تمر، الكون العرجون. العلفون. العلفون c'est pas ال chewing-gum هذاك اللي كنا في les arbres، العلك. تجي خضراء هذه. تجي خضراء صح. C'est transparent, c'est jaune et transparent. ديروا لها الدجاج اللحم. واش رايك مدام في أكلة العلفون اللي المفروض تطيبوها في الدار؟ علامة. علامة بزاف. مادة العلفون كنتوا تاكلوها كنتوا صغار parce que انا بابا قالها لي. مليحة هي، مليحة. مليحة. بنينة؟ نقول لك مليحة، واش نقول لك؟ وكيفاش جاية؟ جاية حلوة ولا جاية مالحة ولا؟ حلوة حلوة. مادة العلفون جاية حلوة. جاية حلوة. لا normal. يجي حار normal. يجي حارة صح. وكيفاش يطيبوها؟ كيفاش كانوا يطيبوها في الوقت؟ Est-ce que كانوا يغليوها ولا كانوا؟ جاب لي ربي يخليوها. يخليوها. تكون مقلية بالزيت. بالزيت. ديروها في الطياب كيما الكمون، كيما راس الحانوت، فلفل الكحل هذا. انا كليتها في السهرة على كل حال يا خويا العفسة، بصح ما شفيتش عليها مليح. وكنتوا تدهنوا بها زعما المرض ولا واش كنتوا ديروا بها زعما الماكلة هذيك؟ الماكلة وديروها الدواء. Justement كانت مليحة للطفح الجلدي، معناتها كي تجيهم بوشوكه بزاف. هي كي تاكلها مليحة كاع. درتيها في الدار déjà؟ اي درناها. تضر ولا ما كانش تضر ولا est-ce que كانت vraiment تداوي الغاشي ولا؟ كلها ماشي كل يوم، خطره في النهار ومن بعد خلاص. الاخراني قالوا ماشي كل يوم بصح خطره في النهار ولا. تعطيني تشو كلمة ما عندهاش كاع معنى. قالت قرقابيه واحد المرة، هذيك قرقابيه جاتك normal تاع راك يقول كان عندك ريحه في قرقابيه، تبان شغل nucléaire ولا عفسه، ولا شغل كتقول اسمي قروابي. صح خبرني. Oui خو. درت sport تاعي. Oui. شا درت كاع في حياتك؟ درت football، حياتي كاع football. À part football شا؟ À part football لعبت les matchs في الحومه يا football. غير football. واش نقول لك درت جومباز انايا نتقلب لك انا نموت لك. اي ما لا ما تخافش، jeu judo. Bon نفهمك ال jeu، غادي نسالك اسئلة ويلي قد تجاوب صاي، خاطش غادي يكون معك واحد منازع اللي هو دادي وتحاول. يا انتيك سيدة فهمت؟ اسمعني ما اسمع نحيت قاشة ما بيش لم تقوبل ما نحيش والله ما نحيش ما ريسكيش en plus نخاف على صحتكم on sait jamais. لا ما تخممش. Bon هو راه يرفد فيك سما الارض وانا راني نسال فيك، انت اللي قد تجاوب ما تجاوبش نيشان غادي تاكل حاجة تبغيها. Encore ماكله émission اللي نروح ناكل. صحيح؟ اسمع دقيقة، هو يضرب ولا نجاوب؟ واه استيريكس انا. هيا بسم الله. عندي ما تحبني خويا. هيا مروان هيا. يا يما لا لا bon. واش يقول لك تكلوا على ربي، ابدا. زعما شفت واحد يبدا يضربني direct. لا لا مازال. لا لا انا غير نسال هو يبدا يرفد. قول والله. ça y est، واحد زوج، واحد زوج ثلاثة. أجمي شحال عندك من عام؟ باش لا اقسم بالله واش ما ماشي حد الجزائر. شنو؟ خوف خوف الجزائر. شوف عندنا البحر عندنا 1200 غير بحر، وحتى انت عندنا 2000 يا اخي. نوض نوض نوض. شنو دير مخبط؟ لا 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 ما جاوبش ما جاوبش. ديري وتربي ما تحكرش ثالث. عندي ولد حومتي قدك، عندي ولد حومتي. ما جاوبش ياكل. سؤال ها خلي ياكل. يا دادي ناكلوا بعد ما سكريني بعقلك. دادي وشنو هذا؟ هذا فرماج اللي تبغيه. ما نحبش فرماج. تاكل فرماج، تاكل فرماج. روح زيد ابلع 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 ابلع. خوف خوف مازال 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 حيه. صدا اعطيني الطول، اعطيني الطول تاع رمزي. خوف خوف اعطيه اعطيني الطول تاع رمزي. هذا شكون رمزي؟ عدد عيون العنكبوت. ما لقاهاش. ما قدرش. ريح مع ال public انا. راس ما غير تاكلها. ولا غير احسن غير كليتها. ارواح ارواح ارواح. اعطيني عدد شحال كاين public نحسبهم. 8. ارواح. زبير لا غنموت لك والله. لا تاكل فرماج تاكل. يا يما اول مرة في حياتي في حوتي خسروا يا يما. اصبر اصبر. لا لا توكلني عفسه فرماج ما نحبوش، عندي l'allergie دوك يخرجوا لي les crampons تاع souliers. زيد غير واحدة غير واحدة غير واحدة غير هذه غير نقص لها شوية. هيا عمري شكي تهضري. هيا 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 تاكليها بلاصتي. لا خلاص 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 خلاص. هيا هيا ماشي هيا تيك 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 تيك. هيا زيد troisième partie. ناكل فرماج مهبول. اعطيه مريض تاع فرماج هادي ولدي. هاي هادي ال troisième والتالية. روح ارواح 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 ارواح. ما هي عاصمة نيجيريا؟ عين بليان. ولا ارواح اجي عمري ياكل. لا لا اجي عمري ياكل. نموت. يبغي فرماج. انا راك حاب مكسر البلاطو. والله ما انا مريض invité. ما انا mais invité نقول مروان صاحبي مرحبا بك في حومتي وما تبغي. نقول دادي ميرسي، نتوما تاني ميرسي. باش نقول لكم نعلنا شكون يربح. ها الا قنعنا. هذا حيدي باينة باينة. نقول لكم دروك نتلاقوا غدوه ان شاء الله كيما اليوم، ودروك خليكم مع كراج باند باند باند. Ba-ba-da-ba-ba-ba-ba-ba. قول لي واش من Play اللي خرج عليا؟ Play نحو كل الشبكات. Play ديالك يا هضره بلا حساب نحو كل الشبكات وانترنت باطل. جيزي. لأنه في كل دار كاين شيف، كاين أطباق نحتفلوا بها في أول يوم صيام. وراء كل طبق كاين شيف تمد الأفضل. سفينة هي اللي تلمنا. تبسم تبسم بطعم الفواكه اللي في توجة. توجة منعش وأصيل. هاد العام وليدي سامي راح يصوم رمضان الأول. تلاقينا كامل باش نفرحولو ونبهيولو صيامو. اليوم نوجدولو غير الحاجة اللي يحبها وجنبو ديما حاضر معانا يرافقنا باش نبدعو نوعو وننجحو في طيابنا. جنبو يعطينا هذيك البنة اللي تفرح كامل العائلة، وانا فرحتي كي نزهي عائلتي. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. تخيل شاشة بصورة ذات جودة لا مثيل لها، عرض بأكثر من 1.07 مليار لون، فتصبح في نظر المشاهد كما لو أنها حقيقية. تخيل شاشة ذات التقنية الفنية المنحنية التي تصل إلى 180 درجة، تقنية تغمرك كليا في الصورة. كل شيء يصبح حقيقيا مع الأجهزة التلفزيونية ل Géant Électronique. Géant Électronique، نبتكر من أجلكم. جيزي يتمنى لكم رمضان كريم. جيزي.